جيد صح. بس ربما معلش أنا باقول أنا ما أعرفش. جميل، شكرا لكم مشايخنا. نستمع لأستاذ بهلول أبو عرقوب. أحسنت، بارك الله فيك. صوت قوي يزعل. قوي، جميل جميل، الجش استهلالك طيب جدا. الله يجزيك. تناولت المقامات بسلاسة في المنتصف الأول، ثم حدث لك تشتت صحيح. أصبحت ما بين الرست والسيكا، يعني كأنك تبحث عن حاجة في بالك أو تتصارع مع نفسك ولم صار في يخرج. ولم تخرج. قعدت يعني بين القفل في حديثي إمكانيات عالية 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 جدا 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 جدا، يجب أن تستغل. طيب بارك الله فيك. بقي معنا تقييم لجنة أحكام التجويد ولجنة الأداء الصوتي. نحن ننتظر التقييم بإذن الله للقارئ الذي قرأ معنا وهو المتسابق الرابع في هذه الحلقة، عبد الباسط فحلة من سوريا. نحن في انتظار انتهاء تقييم لجنة أحكام التجويد ولجنة الأداء الصوتي. أستاذ محمد أمين، نحن أنت أستاذ محمد الله أمين، يجزيك الخير. أعطنا الختام أستاذ محمد أمين. جميل، إذا تم الانتهاء من التقييم. شكرا لكم مشايخنا وسادتنا. بارك الله فيك أستاذ عبد الباسط، موفق. بارك الله فيك. مشاهدينا الكرام، ننتقل وإياكم إلى المتسابق الأخير معنا في هذه الحلقة من الهند، القارئ حنيف. مرحبا بالقارئ حنيف، حياك الله، تفضل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا صدق الله العظيم. القارئ حنيف من الهند، شكرا لك على هذه التلاوة، بارك